لازم تكون athlète athlète باش تحط وحده كيما هكا في دارك. قول لي شو عليه، ثقيلة ثقيلة. شوف ربي يبارك، كاع له كاع بالات. يا اصحاب الحرف اروح تشوفوا الخدمة كيفاه، كاع من فوق لتحت، كاع بال hêtre الله يبارك. هذا كاع hêtre les rotures تاعها. راني نقول لكم على الكرسي، لاخاطش في الشريه تاع الطابله قبل ما تشوف الطابله شوف للكرسي، لازم يكون مرونفورسي وثقيل ب le bois hêtre ما تفناش. كي نقولوا 100 سنة او ماش تعبير مجازي ولا حقيقة، حقيقة متر 90 على 90، ال galaxy noir، وحكوا لي ال black black خاوتي، تحفة فنية خاوتي. وهذه ما تبقاش في المحل، راهي عاودت دخلت. الاولى كي دخلت في ال noir قلت لكم يا ودي فهموا، بقاو يسقسوا. اجري اجري خويا العزيز باش تلحق على سلعه لوس كيما هذه. السعر 13 مليون و400 مع النقل والتركيب لجميع الولايات، فيها ال noir وراهي كاينه فيها la couleur wengé. مرحبا بكم خوتنا، رانا toujours في القلعة ولاية تيبازا، و abonnez حكم جديد. مرحبا. هكذا الاسطول اكتمل الاسطول بتواجد هذه الطاولة في ال collection الكبيرة تاع les tables salle à manger، التنوع، النوعية، الجودة والكميه. الله يبارك خاوتنا. شوف هذه الطابله درنا بها حاله وما تريحش، عاودت دخلت وفي لونين هذه وال noir. ثقيلة، حب يقول سيدات هذه الطابله والله ما ننصحك بها، لا déplacer بزاف وترفدي وتحطي وتسيقي، ما ننصحكش بها parce que ثقيلة ثقيلة. قولوا لي علاه؟ مخدومة باك كاع بال hêtre، كاع من الفوق للتحت complet ب le bois hêtre، ال rotures تاعها complet ب le bois hêtre، ال capitonné tissu الشباب، قاعدة الزجاجيه في ال noir ثقيل، راك تسمع غير قلب الطبعة قلب الطبعة. خاوتنا هذه تاع دق بها الصحة 100 سنة، ماشي تعبير مجازي، هذه 100 سنة، هذه هاي vérité générale. روح شوف الطابله عندنا تفهم واش راك تشري. مرحبا بكم خوتنا في محل اثاث ثقة، والسعر 13 مليون و400 وفيها ال noir.